البنات ها العار، قولوا لي كي جات لكم هاد البيجامه. جاتني cadeau الصراحه، ما كيعرف انا نحتفظ على ال cadeau. وكي جاتكم يقولوا لي. شوفوا، هذا راه ماشي ال fraise ولا الفرامبواز ولا التوت ولا. المهم البنات، ها هي بها في السروال ديالها. والله البنات يقولوا لي كي جاتكم. عندها ال capuche، غير انا ما عرفتش علاش حسيت هكا. المهم قولوا لي كي جاتكم. نقول للبنات باش يحتفظوا على شعرهم. يا اختي ضروري هاد الباتشه ما تعكزيلهاش، ضروري نحلها معاك تشوفيها. ها جوج شنتوفات اللي ضاعوا لي شعري. البنات انا ضاع بزاف بزاف بزاف، ضاع 90% ولا 99% اللي ضاع شعري. ودروك ما نكذبش عليكم، راني كنرجعو للحياة ديالو. ها هو البنات، نوصيكم ضروري ضروري، اللي بعدا اللي راهم البنات العشرينات وهذا، نوصيكم بناتي هكا ديروا شعركم. ها شوفي، بعدا هنا كتجبديه ضروري باتشا. البنات راه اكفس احساس هو فاش شعرك صافي كيولي غير فيه غير شوية ديال الزغبات ولا كيتحرق لك ولا ما في، صافي كتلقاي ما فيهش الحيوية والنشاط. خصوصا انت اللي كطيبي وكنضلوا في التماره ديال الكوزينة ولا الخدمة ولا روح بالواحد، المهم التلوث ديال النهار، وكتنعسي بوجهك هكاك. انا نقولها لك، راكي كتخرجي على وجهك بلا ما تحسي. شوفي، راه ما تغسليهش غير نهار ولا يومين، والا ما كانش عندك شي جل عاد هو هذاك اللي كيكون طبيعي، وكل يوم تغسليه، كل يوم تدهنيه باش يتغدى من الداخل، راكي كتخرجي على وجهك. البنات دائما راني نقول لكم راني ندير زيت اللوز، ال rose musquée. اليوم البنات حسيت وجهي ما راهش هو هذاك، بحال يقولوا واحد القشره، واش ديال الجو، واش ديال النفسيه، واش ديال العيا. هذه زيت النمل البنات، ها شوفوا كي دايرة. عرفتي شنو كدير لك هذه؟ كترمرمر لك الوجه، كتجمعو وكتجبدو. واذا كانت هذيك القشرة ولا اي حاجة نتاع البرد ولا غير بحال تحسي بوجهك مرهل ولا عيان ولا بحال راكي درتي تجميل، انا نقولها لك، عرفتي هذه هي كنخليها غير هاد الحالات هادو كنخليها البنات. غير هاد هو راه فيها واحد الريحة مرة مرة مرة، ريحتها مجهده البنات. ها هي راني بغيت تبغي تردي الريحة مرة لان طبيعيه. شوفي ال texture ديالها، شوف شتي كي دايرة، خضرة خضرة. هي راه واحد الشجرة antibactérie، واحد الشجرة antibactérie سميتها النيم. سيري لجوجل وقلبي عليها. غادي نخليها في وجهي هكا البنات. وشنو هاد زيت النيم؟ الا عندك حتى الفراغات، عندك القشرة في الراس، عندك القمل، عندك اللي جات لك على بالك، وتقدري ديريها حتى لولادك واللي يطيح له الشعر، كلشي كلشي كلشي. انا كنديرها من نبغي ندير شعري، زعما ندير على حسب الفراغات باش يتعمروا. هذا كندير البنات. انا راني كنجي عندكم بلا فلتر، ما يهمنيش انا باش ندير الفلتر ونجي عندكم ها بلا فلتر، يعني كنبين لكم وجهي كيما راه داير، كيما راكم تشوفوه، ما ندير لا فلتر لا حتى حاجه. دائما ما عمرو ما درت معكم الفلتر البنات. الصراحة البنات كاع ما كنتش باغية ندير شعري راه نقي، ولكن الحبيبة بحال اللي نقولوا تحمست وتشجعت. اختي معليش، غادي نوجد معكم هذاك البخاخ باش ندير له الزيت هكا غير قدام هكا لهاد الخويات هادو هكا، ونمشي اختي نوجد واحد البخاخ هكا. عرفتي غير ديريها وخليها. شتي البنات هاد زيت النيم والله ما تلقايها طبيعية هكا حتى فشي بلاصة. شوفي، انا كنحط معكم direct هذاك الشيء بلا غش بلا فلتر بلا كذوب بلا والو، كنحط معكم هذاك الشيء مباشرة البنات. عرفتوا علاش؟ الهدف ديالي باش تستافدي، الهدف ديالي باش ديري، ماشي الهدف ديالي تشوفيني زينة ولا ما نعرفش. النهار اللي نبغي نكون زينة ونكون نعدل شعري كيما كيجي عليا وكان راه كنكون. دروك راه البنات رانا في مرحلة العلاج دابا، سمعتوا؟ دروك رانا في مرحلة العلاج. شوف انا هاد البلاصة راه كانت عندي خاوية، كانت خوات لي. انا شعري البنات déjà خفيف، انا déjà خفيف، راه ما عنديش الشعر قوي قوي. شوفوا البنات، شوف هاك هكا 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 هكا. ما تعكزوش البنات على شعركم، ما تعكزوش. الا مشى لكم الشعر ومشى لكم الشعر ومشى لكم الوجه ومشى لكم البشرة، شنو تيبقى عندك اختي؟ ما تقوليش راني كبيرة ولا راني، تكوني كبيرة ولا تكوني صغيرة ولا تكوني شابه ولا، ضروري الوجه ديالك والشعر ديالك خاصو يكون حاضر. درك راك يمكن تشوفيني نمشي نتفا وتشوفيني، ولكن اختي فاش تعالجي هكا دائما دائما دائما، والنهار اللي تحتاجي شعرك كدوشيه مزيان وكتمشطيه، وجهك اختي ما فيه طبقات، ما فيه قشرة، ما فيه، راه يصلح المكياج، يصلح تحضري به، تلبسي. راه ما بقاتش كاين بعض المرات خاصك ديري غير الذهب وديري غير تلبسي الكسوة الغالية. راه ماشي هذا هو السر ديال الجمال. السر ديال الجمال هو من كتكون عندك البشرة زوينة والشعر زوين والوجه زوين وكلشي هكا يشقشق. انا نقول لك تلبسي غير حاجة عادية، وإلا كنتي نتيا تشقشقي غادي تباني كاع احسن من اللي حاضرين. يعني باش نقولها لك هذا السر اختي. ايوا شنو هو؟ نوضي اختي ديري هكا. راني شوفي كندير معاك هذا الروتين غير باش تنوضي وديري سميتو وتحمسي وتنوضي. ها اختي، ها ديري اختي الزيوت، ولكن خاصك الزيوت اللي يصلحوا لهاد الفراغات وهذا، ماشي غير تجيبي الزيت وديري. هو بحال انا مولفه كندير دائما، تشوفوني معكم غير بزيت اللوز، زيت ال rose musquée وهذا. درك راني دايرة زيت النيم مرة البنات كتصلح لهاد الشيء. ها هو البنات، شفتوا كي دخلتها؟ شفتوا؟ درك غادي نجمع شعري هكا. ها شوف، غادي نجمع شعري هكا وصافي ونخليه ونمشي نخدم صوالحي، نمشي نخدم صوالحي. ها هو ديري كاع، شوف محطة طبيعية اختي، كنديرها كاع لهذا، كنديرها لوجهي، كنديرها تعنوي. شتي هادو ان شاء الله ما غاديش يبقاو، لحقاش واحد الوقيته والله الا سمحت فيه كاع ما بقيتش ندير له مع الواحد يطاطي هكا، surtout كنطاطيو هكا في التليفون دائما رانا هكا، وهاد الحركات هما اللي كيديروا هاد. هو اختي ديري abonner وفعلي الجرس. غادي غير نقضي شي حاجة ونوض الفيديو القادم. وعده البنات غادي نشارك معاك البخاخ اللي غادي ديريه لشعرك، ديريه تقريبا واخا تديريه جوج المرات ثلاثة في السيمانة. اي ديري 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 المدة ديال المرحلة ديال العلاج ولا الفترة ديال العلاج pardon اختي، خاصك ديريها، ديري ديري ديري، ما تعكزيش. الفترة ديال العلاج خاصنا هكا باش تعالجي الشعر ولا تعالجي البشرة ولا، ماشي ساهله البنات. المهم البنات نخليكم، راني ناكل شي لتشينات وغادي عندي شي حاجة نقضيها ونوجد لكم البخاخ، وفعلي الجرس واحد ال abonner وغادي تلقاي تما البخاخ ان شاء الله. نسيت ما قلت لكمش، بالسلامه. بوساتي.